عليكم لي زامي. تعرف واحد من العائله تاعك ولا صاحبك يشخر بزاف، يكون سمين طالع في لو بوا، طاقي في هذا لا فيديو ولا رسله له. هذا امر خطير جدا على الصحه تاعه وعلى الصحه تاع تاع لونتوراج. الا كان سمين يشخر بزاف، عنده يحس روحه ماشي راقد بزاف في النهار، يجيه لونفي دو دورمير، راسه يضره بزاف في النهار، عنده دي ديفيكولتي ا كونسونطري في الليل، يفطن بزاف، في الليل يفطن جايف ولا يدخل لي سانيتير بزاف. نو خاصه يروح يدير ان ديبيستاج، عندها ميدسان بنيمولوج اللي حداه باش نحوسوا على هذا المرض تاع الشاخير ولا ساوس سيندروم ابني دو سومي، اللي عندها بزاف مضاعفات على الصحه تاعه. دير له لاتونسيون، دير له لو ديابيت، دير له لي مالادي كاردياك ولا تاغرافيهم ولا لي زافي سي تاع الجلطات الدماغيه. خاص نداوي هذا المرض باش نقصوا هذيك الاخطار. اون بليس دو سا سورتو الناس اللي يسوقوا يروحوا لي تراجي يخدموا طاكسيور ولا لي شوفور، قادر في نيمبورت كال مومون يرقد ويدير اكسيدون ويروحوا الناس بزاف ضحايا. جيسبر طاقوا هاد الناس في الفيديو. اي السلام عليكم.